Hi صبايا، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وانتم تشوفوا فيديو لليوم، وان شاء الله يكون عجبكم. كان عجبكم تحطوا like، ما عجبكم تحطوا dislike. فيلا نبداو. اليوم جبتكم فيديو مشترك اللي هو تحدي 30 ثانية جزء 2. ويلا جبنا كوبتين مي بس. ولا تنسوا تشتركوا بقناة اي ستارز، راح تلاقونا رابط قناتها بصندوق الوصف. روحوا اشتركوا بقناتها وكيولها زي مفرشات الميس. فاسو انا نحضر تليفون نحط فيها الوقت 30 سبعة 30 ثانية. فيلا فاسو 30 ثانية. يلا حضروا بالمي. انتهى الوقت، نزل بس شوي. انا اخترت العقاب، ويلا نشوفوا شنو حضرت لي آية العقاب. يلا. فيك اليوم العقاب هو رح يكون انك تاكلي 4 ملاعق شطة حارة ما تمزي. يلا bye. رح اكل 4 معالق شطة حارة. يلا انا ما عندي شطة حارة، فعندنا في تونس حاجة هي مش شطة حارة، مثل الشطة حارة، أحر من الشطة حارة، هي اسمها هريسة. ما بعرف توجد عندك في البلدان الأخرى، وهيك تكون وراء كثير حارة يا بابا. بس يلا 4 معالق. رح اخذ المعلقة الأولى، لازم تشوفون وراها هي حارة. في المعلقة. مسخت عليه. آخر معلقة. فسو هيك الفيديو اليوم، شاركوا عجبكم لا تنسوا تحطوا like، subscribe وجرس و like. بس bye، حبكم خير. لا تنسوا تشتركوا بقناة اي ستار، تحطوا لها like و subscribe وبس. تقولوا شيء مفاشر بس bye. لا تنسوا تروحوا تشوفوا الفيديو اللي انا اللي عملته في قناتها وبس.